هاي البنية كان يطاردها شخص مجهول مثل ما تشوفون، ودقت الباب على هذا الشخص على اساس يساعدها ودخيل يمه. مثل ما تشوفون قالت له اكو شخص صار له 4 ساعات يفتر وراي، فبس انقذني او طببني البيت. فمثل ما تشوفون هنا طببها للبيت على مود يساعدها وسد الباب مثل ما تشوفون، والشخص يعني كان كلش خطير. هنا انا خايفة البنيه، قالت له اي شخص يجي لا تفتح الباب او قل له انا ما موجوده. فهنا أنا فجاة وندق الباب مثل ما تشوفون، وجا هذا الشخص اللي كان يطاردها، فتح الباب هنا شوية شوية وبدا يحكي وياه. وهنا بدا يسأله، قال له اكو بنيه جت من بيتكم؟ قال له لا. قال له خاف انت تطببها، يعني بدا يسأله يريد يستدرجه. فقال له البنية ماكو يمي وماكو اي بنيه جت من هنا، فسوى نفسه غشيم ما يعرف. فهذا الولد احسه مختل عقليا، ظل يباوع يمنه يسرى. فهنا هذا الولد بدا يخاف، فسد الباب هنا مثل ما تشوفون، والولد راح لطش لطشه، بس يريد ياخذ البنيه، ما ادري ايش يريد من البنيه، ما اعرف، الله اللي يعلم. فمثل ما تشوفون هنا الولد راح، واحسه هذا الولد مختل عقليا او مخبل.